جديد جديد للشاعرة دنيا الأسدي تقدم لكم. من ذيك الرصاصة بيا وجه قل من جدك. انت وين اليوم عني؟ انت وين اليوم عني؟ شوف ردوا كل صحبتك، وانا هاي الما تهنت للحزن هلهلت مرتك. موش ما حس بالمصايب، انت ضحيت بفرحتك، لجل بيتك يبقى سالم راسي مرفوع بوقفتك. يا الغيور شلون باكر، والله متمنية رجعتك. عالصور صرنا نتنفس، هم تجينا تشوف بنتك. كون تاخذنا على روحك وانكتل لحظة برقبتك. الموت خل ياخذنا كلنا ولا يحط ببال عفتك. اش حصلت ذيك المقابر من متى عاشت تفكتك. بيا امل اصبر وتان سنين وشهور انتظرتك. خلص الدنيا على مودك، كون يمي وما هجرتك. شلون ترضاها بغيابك، انحرم بس من عشرتك. والاطفال تنوح يمي يوم يوم احكي بغربتك. فرقة عيونك قضتني ورحت اشتاق لضحكتك. آخ من ذيك الرصاصة بيا وجه قل من جدتك. بيك ما شمت عشقنا، عمية ما شافت كشختك. يا المعطر هيل طولك، العنبر يفوح ببدلتك، العنبر يفوح ببدلتك، العنبر يفوح ببدلتك. الكلمات والأداء الشاعرة دنيا الأسدي.